وشوف معايا، هذه وحده من اغرب القضايا اللي وقعت في المغرب، قصة اختفاء رجل عادي من مدينة الدار البيضاء اللي فاجأ الجميع. بحال اي واحد كيبغي يعيش بوحدو وبهدوء، في واحد النهار عادي جمال خرج من دارو ولكن ما رجعش ليها. العائلة ديالو ظنات انه غير تاخر، ولكن ملي دازت 24 ساعة بلا ما يبان ليه اثار، كلشي بدا يتحير. ومع مرور الايام زادت الشكوك والبوليس دخلوا على الخط. واللي زاد الامور غموضا هو ملي لقاو جمال في كاميرات المراقبة كيدخل لواحد المستودع اللي مهجور، ولكن مع الاسف ما خرجش منه ابدا. من بعد اسابيع، المفاجاة الكبرى، جمال رجع ولكن بواحد الحالة اللي غريبة ما فهمها حتى شي واحد. هاد القصة هذه غادي تخليك تسائل فين كان وشنو وقع ليه وشنو كان مخبي. تبعوا معايا خوتي القصة حتى التالي لانها قصة زوينة بزاف. ولكن قبل ما نبداو، بغيت نشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالكم المتواصل، وشكرا بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة اللي غنخلي هنايا افضل التعليقات الجميلة في الفيديوهات القادمة.